فمن إذا من هو بعد الرسول وبعد الأئمة؟ لا، خلينا نجي ناخذ من بعد الرسول. القرآن عبر الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون، وعبر أولي الأمر، وبعدين عبر في آية أخرى بين الولاية والطاعة. طبعا إذا رجعت إليه يستنبط الحكم، عنده قدرة، يعني عنده قدرة معرفية، محورية المعرفة بحكم الله، محورية المعرفة بالحكم والموقف العملي في الخارج، ما يرضي الله. من هو غير الفقيه يعرف هذا؟ غير الفقيه يعرف؟ إلا ما يعرف أحكام الله يعرف؟ هو جاهل بأحكام الله. لذلك حينما نقول ولاية الفقيه زين ونطالب ولاية الفقيه، وإحنا على ولاية الفقيه ما ترتبط بحكم على الأرض لعلمكم، لأنها مو جلسة على الكرسي، عقيدة بالقلب، ولاية وعمل في الخارج تتجاوز الطغاة. كما الآن احنا نؤمن بالأئمة، الأئمة الآن يحكمون على الأرض. في أيام بعد الرسول الأئمة هم الولاة ولهم الطاعة، ما كانوا يحكمون دول، ولو حكموا لفترة بعضهم ما كانوا يحكموا في الطابع العام. الولاية لهم والطاعة لهم والاتباع لهم، فما مربوطة. فالفقيه نحن نواليه، ما له ربط يقعد على كرسي ولا ما يقعد على كرسي، يحكم أو ما يحكم، ما دام فقيها فله الولاية، له السلطة علينا ويجب الطاعة له سلطة علينا باعتبار شخصه، لا باعتبار فقهه، باعتبار ما يفقه. اینجا مرکز مقاومت است.